لك هو بالمرة بخوف. بعرف. لك اذا شاف نملة بيرجف منها. بعرف يا حرام شو بيخاف. لك هيدا رجال، بحياتي ما شفت رجال بيخاف من صرصور. ان شاء الله ما يشوفني، ان شاء الله ما يشوفني. مين هيدا؟ خلص كنت بخبرك بعدين، ان شاء الله ما يشوفني. ليه تلبكت هيك؟ خلص شايفك شايفك. مرحبا. اهلا اهلا. كيف صحتك؟ عماد، كيفك؟ كيف صحتك؟ كيفك؟ ماشي الحال عماد؟ اهلا اهلا اهلا. كيفك؟ بتكون عم تشغل عن شيء؟ لا والله هيك بس قاعدين عم نتحدث حبيب قلبي. تحب تاخذ معنا شيء؟ اعوذ بالله. لا والله بس في مجالك اسالك كم سؤال على السريع؟ ايه ولو بصير. لك سامع بشخص اسمه شربل شلهوب؟ سامع بالاسم؟ شربل شلهوب. ايه ولو شربل شلهوب، ايه ولو. انا وكيف لك؟ شو بتعرف عنه؟ كل الخير، هذا صاحبي. يعني بتعرف يعني منيح كويس ولا كيف يعني؟ صاير معه شيء يعني زلمة شو؟ لا لا بس انا طب بشرفك صاير معه شيء، قصة حكاية؟ لا انه هذا شو اتجاهه السياسي؟ خي هذا ما معه خبر سياسي، هذا انجا عالم لبنان بيعرف الوانه. الكول، تحشيش، مخدرات، حبوب. لا لا لا، هذا عايش على العصير وعلى الماء هذا. طب اصحابه شو عنده رفقاته؟ شو كيف رفقاته؟ في شيء رفيق هيك طلع برات السطر؟ لا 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 ما في. يعني كل رفقاته كانوا معه من ايام الجامعة وبعدهم هلا رفقاته بلا صغرى مرتبين يعني. طيب شو كان عنده نشاطات شيء هيك يعني مشبوهة بالجامعة؟ لك لا لا هي نشاطات خي هذا وقت كنا نظهر نحن حريم وخبار وسهر وكذا. يعني هذا يروح يلعب basket ويعمل حديد وخبار راسه بهالقصص. بنات ما بنات، نسوان ما نسوان، ما في ما له جاتهم كلهم هول. طب هذا عنده شيء مشاكل نفسية، عقد، اكتئاب؟ لا يا اخي هذا زلمة هيك ملتزم ورايق. مشاكل ماليه كذا؟ لا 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 ما في لا لا ما في. لا لا خي خبص له شي خبصه شربه، عمل له قصة، عمل له حكاية. خي ليه عم تسالني كل هالاسئلة يعني؟ لا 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 يا عم بشرفك. لا لا ما بشي ولا شو. مش معقول. فهمت انه بس sorry ليه عم تسال كل هالاسئلة يعني؟ يا اخي عمل لي add على الفيسبوك وبدي اشوف اذا بعمل له accept بقبل يكون صديقي ولا لا. لا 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 بلاها بلا بلاها حبيبي لا بلاها. يخرب بيته ما اساله هذا شمالي كل هالاسئلة. هلا عني من هون.